السلام عليكم. من أجمل المشاهد السينمائية المشهد الحواري اللي دار بين عادل أدهم وعادل إمام بفيلم اثنين على الطريق، اللي كان بطولة عادل أدهم وعادل إمام وشمس البارودي. وهذا الحوار يبين مدى قبح الظالم ومدى قوة وثقة المظلوم، وأيضا اختصر لك نهاية الظالم، وخصوصا إذا كان ذو نفوذ وأبو كراسي فنهايتك لا تنساها. وإحنا بالعراق اختصرناها ونقول الكل ظالم نهاية، وكرسي المناصب مثل كرسي الحلاق مو لأحد، بمجرد ما تكمل زيانك يحطوا لك قلونية وتقوم الله وياك، أو يجي يقعد غيرك بمكانك على هذا الكرسي. بس الزيانة حلو وريحته طيبة يظل بعيون الناس زيانة حلو وصاحب عطر طيب، والقلونية اللي حط له اياه الحلاق ريحتها حلوة، لأن مشتغل صح، مشتغل الخدمة أهل بلده وناسه وشعبه ووطنه، مو مثل اللي قاعد على الكرسي ويقعد يفر براسه يمنى ويسرى وبالتالي يطلع زيانة مو حلو. وانتوا افتهموها بعد. أودعناكم. صدقني انت لما اقول لك انك مهما افتريت مش هتكون اقوى من ربنا. في ناس كتير قبل منك افتروا بس راحوا اتداسوا بالرجلين. كلمة زيادة لا. الكرسي اللي انت قاعد عليه ده مش هيقوم. فكر في يوم القيامة. ياما ده اليوم اللي هنقعد فيه كلنا من غير كراسي.